عاصمة الرينيسانس، عصر النهضة. أحكي لكم عنها بعدين، لا أفرجيكم أشياء فلورنس بس نلاقي طريقنا، لأنه عن جد نحن دائما ضايعين. كله ماشي ليترلي، كله ماشي كله ماشي. So this church هي ثاني أكبر كنيسة في فلورنس. انبنت بالميدل ايجز as you can see. لما يكون في pointed arch زي اللي هون يعني مبنية بالميدل ايجز، بس عادوا عملها مرة ثانية. شايفين هون؟ لما تكون الراوند هيك تكون بعصر النهضة. مكتوب فوق اسم الحدا اللي أعطى المصاري ليبنيها. Looking around Florence. هاد قصر عائلة اسمها ستروتسي. هلا ماما تخوت علي وانا بحكي. هاي ستروتسي فاميلي. هلا فلورنس كانت كتير مدينة صغيرة. ستروتسي فاميلي هم كانوا عائلتين بفلورنس، عائلة ديميتشي اللي هي لا بحكي لكم قصتها بعدين، وعائلة ستروزي. هدول ستروتسي كانوا عائلة أغنياء، هم ناس اللي حيوا المدينة زيها ديميتشي. هاد واحدة من قصورهم. هذا قصر أو بيت لا عائلة صراحة نسيت ايش اسمها، بس شوفوا لما بنوها بعصر النهضة بنوها على الطراز الروماني. الفرنسيين ما عجبهم شكله، راح واحد من architecture كتب على القصر it's easier to criticize than to do better، يعني أسهل إنك تنقد من إنك تعمل أحسن منه. حكمة الحياة يعني. This is the street of France. كله برادا، دولتشي جابانا، كله إيطاليان. تلاقي I hate the street. طبعا فلورنسا كاملة كل مبنى عليه اسم عيلة. تخيل عشان legends never die. يعني كانوا التجار يجيبوا كتير مصاري ويبنوا بيوت يسموهم بحالهم اللي هلأ موجودين. فكيف عن جد تخيل اسم عيلتك ما تروح. هذا الجسر هو الوحيد اللي من جسور فلورنس اللي ما انهدم بالحرب العالمية الثانية. حتى في أسطورة متأكدين إنها صح ولا لا، إنه هتلر حكى إنه ما تهدموه لأنه it was too beautiful. بنى هذا الجسر اللي أنا هلأ بجيكم إياه هو نفسه اللي عمل آيس كريم. نايس. and اللي رسم هذا البريدج يعني خطة المشروع مايكل أنجلو. هلا بأوفيتسي جاليري، مكان اجتمع فيه كل علماء ورسام النهضة. بجواته بتشوفوا الكولكشن تاعت عائلة ديميتشي كاملة من الميد ايفل للرينيسانس او لحتى الباروك اريا. احنا للاسف ما حنقدر نفوتها، بس حفرجيكم الستاتشو اللي هون موجودين. It's really cool you guys.
ديفيد وراي. ديفيد تمثال من صنع مايكل أنجلو، بس هذا كوبي عنه، عملوه بأواخر التسعينات، حطوه هون لأنه هون المفروض تكون أصلا مايكل أنجلو. ديفيد واحدة من أفخم السكالبتشر اللي عملها لعدة أسباب صعب نحكيها هلا. بس ديفيد هي طالعة من الببليك استواغ اللي هو القصص الإنجيلية، وهي ديفيد. وإنه ديفيد 4 مثل ماربل. With cigarettes and alcohol, life can surely beat you down and throw you back against the wall. Singing. That's ثالث أكبر كاتدرائية بالعالم. وهاي أكبر قبة مصنوعة من البريك بالعالم. and أخذوا 5 مهندسين معماريين لبنوها، إنه كل واحد ببنيها بموت، رجع بعديها بموت. وخلصوا الجزء الكنيسة الكاتدرائية كاملة عملوها، وبعدين لما خلصوا اكتشفوا إنه في دائرة كبيرة بنص الكنيسة مش عارفين كيف سكروها، فعملوا مسابقة لأفضل معماري. إجا اللي بناها ناسي اسمه، بوتشيليني اللي بناها ما كان عنده أي خبرة معمارية من قبل، أخذ الفكرة من البانثيون اللي أنا فرجتكم إياه بفلوج روم ومن بيضة، فبنى هذا الشيء فظيع. جايز اتس بريثتيكينج صراحة، يعني شيء تصفن إنه كيف ناس ما كان عندهم مواد أساسية بنوا هيك شيء. But I read it out a couple times. I'd rather be soaking up the sun and sipping on the cheapest wine and singing say heaven, heaven, heaven when all we know is عائلة دوميتشي اللي حكينا عنهم شوي انه هم عائلتين. عائلة دوميتشي، لورانزو دوميتشي وابوه كانوا عبارة عن بانكرز بيشتغلوا بقطاع البنوك. راحوا كانوا كتير اغنياء، بس هون الفكر انه مو كيف تكون غني، كيف تصرف مصاريك. راحوا جابوا العلماء والرسامين وجابوا كتب من اسطنبول وتبنوهم وشجعوهم على انه يرجعوا to discover الانتيكيتي، يكتشفوا العالم القديم بطريقة جديدة وبفكر جديد. فلورانزو ديميتشي وعائلته هو مسؤولين عن عصر النهضة بفلورنس، وبقال انه فلورنس هي المدينة هي قلب عصر النهضة، عشان كيف راعوا الرسامين والفنانين والمهندسين بهاي الطريقة. حتى مايكل أنجلو عاش عند قصر دوميتشي 5 سنين، كان يتعشى معهم يحكوا مع بعض، كل هذا عشان يرجعوا يعيدوا تنوير ويعيدوا تثقيف الشعب خاصة بالعلم. تعال دانتي أليغيري أب اللغة الإيطالية، هو كان أول من جمع اللهجات، هو أصلا من فلورنسا، عشان هيك اللغة الإيطالية قريبة جدا عن اللهجة الفلورنسية. عشان دانتي هون لما عمل الديفاين كوميدي، الكوميديا الإلهية أو الكوميديا كانت بعدين أضافوا الإلهية، كتبها باللغة الإيطالية، هي تجميع جميع اللهجات. هون عزيزنا دانتي مولد فلورنسا، بس بالأخير قبل ما يموت بشوي طردوه من فلورنسا، وبنلاقي حتى هون يعني قد ما هو كان متعلق بفلورنس عمل الديث ماسك عشان يكون جزء منه بفلورنس. بنلاقي الديث ماسك بقصر دوميتشي برضه.
تمشي بشوارع فلورنس تلاحظ إنه جمال الأبنية بكل محل. ليش؟ قرأت أنا إنه بعصر النهضة لورانزو دي ميتشي اللي هو الفاوندر للعصر النهضة ولفلورنس كتير اهتم بالهندسة، لأنه الهندسة اعتبرها إنه لما تشوف جمال الأبنية تعمل بجمال المجتمع. Mi farò prestare un soldino di sole perché regalare lo voglio a te. Lo potrai posare sui biondi capelli, quella nube d'oro accarezzerò questa piccolissima. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا لايك سبسكرايب شير. واحضروا الفيديوهات الثانية. باي.